صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف صبحتوا؟ المهم الصباح هذا عاد فطرت، كاين واحد الصبح في الدار دقيقة على رجليا، قريب ليا السوق، غادا نمشي نشوف فيه شي حويجات خاصيني الا لقيت. مولات السوق ما عرف شي 3 شهور ولا 4 شهور ما وصلتوش، واخا حدا الدار ما كنجيش ليه. المهم غنجيب لكم دويره خفيفة على قديت، ما كانش عامر، وغادي نمشي وصافي. شايفة؟ صافي وغادي نمشي نشوف، تبقاو معايا وتدوزوا معايا النهار كيف ما داز، كيف ما غيكون، واخا غبرت عليكم. من بعد نناقشوا في الموضوع. Però 10 storia. المهم البنات، بالنسبة للماسك الشعر اللي غيغذي لنا الشعر ديالنا وغادي يقويه وغيرجع لي ديك اللمعة ديالته اللي مشات. المهم انا خصني نغذي شعري، الصراحة نشف ليا بزاف من قبل رمضان، بقيت درت ليه حتى شي حاجة ونشف تضرر بزاف. المهم غادي نحتاج معلقه ديال دانون مسوس، وغادي نحتاج واحد الطرف ديال l'avocat، طرف ديال l'avocat بحال هكا، هذا ربع ديال l'avocado، دانون مسوس naturel، واحد القطرات ديال الحامض، عندكم حامض fresco ديروه، ما عندكمش ديروا قطرات من هذا باش يرجع لينا اللمعة ديال الشعر، وباش يحيد لنا حتى الزفوريه ديال البيضة. نحتاجو بيضة، واحد المعلقة كبيرة ديال زيت الكوكو، انا هي اللي بقات عندي هنا، ولكن راه شريت واحد اخر ديال معلقه كبيرة عندي هنايا. وغادي نحتاج معلقه كبيرة ايضا ديال الزيت، زيت رومية ماشي زيت البلدية. زيت رومية راه زوينة للشعر، راه كطول الشعر وما مالحاش، لا زيت البلدية ما فيهاش الملحة، زوينة للشعر. المهم هادشي كامل غادي نديرو هنايا، وغادي ندير معلقه كبيرة من هذا دانون مسوس والبيضة وبعض قطرات من هادو جوج ولا 3 ديال الحامض و l'avocat وزيت الكوكو، ومع خلطه هاد العناصر كاملة اللي عندنا، العناصر ومن بعد 6 العناصر اللي عندنا، وغادي نخلطهم في كاس المولينيكس. المهم نتوما معايا. اول حاجة غادي نهرس البيضة، غادي نهرس البيضة هنا. راه الصراحة راه مفيد مغذي هاد الماسك، والله الا مغذي، راه كيعجبني الصراحة انايا شحال ما درتوش، وراكم عارفين فوائد l'avocat للشعر، راه زوينة بزاف، و surtout دابا راه الصيف راه سخن الحال. معلقه كبيرة ديال دانون مسوس، انا نزيد واحد شوية. الا عندكم ال banane في الدار زيدوا واحد ال morceau، شي نص بنانه ولا ربع ولا ديال ال banane، راه تا هو مزيان للشعر. انا ما عندي الصراحة وخرجت ونسيت ما جبتوش، يلا كنت خرجت دابا ما جبتوش. غادي نحيد هاد القشور ديال هاد l'avocat حتى هي غادي نديرها في الكيس. انا غادي نطحنهم ونخليهم على شعر واحد المدة. بالنسبة لي انا شعري تضرر هاد الايام نشوف بزاف، غادي نخليها واحد 2 ساعات ولا على شعري. هي زيت الرومية معلقه كبيرة، غادي نزيد هاد زيت الكوكو، زيت الكوكو كيف كتشوفوا معلقه كبيرة ديال زيت الكوكو. انا غندير هاد شوية اللي بقى كامل. عاد شريت وحده اخرى، واخا اللي شريتها ما عندهمش جوج، ما عندي داك اللي كنشري من عندو ديما، داير فيها اورو، دايرة 5 اورو، ومن فوق ناخذها ب 4 اورو من عند واحد البنغلاديش. اوكي وشنو اخر؟ الحامض، نزيد شي قطيره تاع الحامض باش يرجع لينا الماء، حيد لنا الزفوريه ديال البيض. صافي دابا غادي نطحنهم كاملين ونرجع معاكم. المهم كيف ما شفتوا كيولى على شكل كريم بحال هكا، زوين بزاف كيف ما كتشوفوا، خاطر ها هو. دابا غنابليكي على شعري. المهم شعري غادي نفزكو غير واحد شوية بالماء، الاطراف ديالو باش ما يبقاوش ناشفين، شعري ناشف بزاف. دابا غادي نسردو غير رشو بالماء، عندكم شي رشاشه شدوا الرشاشه ورشوه على شعركم، و appliquer على الشعر ديالكم، راه كيغدي الشعر بزاف باش هذاك الزغبه تمتص. غنديرو على شعري كامل من الجذور حتى الاطراف. صافي، ونرجع معكم بعد ما نديرو. المهم كاع عمرت حوايجي كيف ما كتشوفوا، او دهنتو على شعري كامل وجمعتو. راه كيسرح الزغبه، ما كتبقاش الزغبه ملويه ولا، المهم كتسرح على طولها. كيولي الشعر ملي كدهنو كيولي كتحس بيه راه بدا كيجمع في راسو. المهم غادي ندور ليه السلوفان وغادي ندير ليه شي فولار ولا نديرو ليه ميكا ولا اللي بغيتو، وغادي نخليه واحد 2 ساعات ولا 3 على شعري حتى يشربو مزيان. على ديك الساعة نغسلو ونرجع معاكم. سلام بنات، انا رجعت من جديد. راه خليت شحال من ساعه، نعست وفقت وخليته تقريبا الماسك على شعري، خليته شي 4 ساعات ولا اكثر. المهم جمعت الدار، سيقت، غسلت ونعست وعاد فقت وغسلت شعري، واخا عمر ليا المخدة ماشي مشكل. المهم درت لي شوية زيت ديال Elvive. صافي، غادا نخليه ينشف بوحدو. كما كتشوفوا راه فزقني كاملي وراه مسحته، باقي كيقطر من الماء، ماشي مشكل. باش ندير ليه السوشوار، اصلا راه الحال سخون. غادا ندير واحد الماسك لوجهي، ماسك اللي ماشي naturel. خديت هذا، اول مرة نجربو هذا ديال L'Oréal، mais انا خديت هذا ديال الطين الاحمر. قال لك كاينين ثلاثة ديال الانواع ديال l'argile، ديال الطين دايرينهم فيه. المهم غادي نشوف، غادي نجربو، غادي نشوف. قال لك ما كينشفش la peau، ما كينشفش الوجه، وغادي نجربو على الله. المهم غادي نجرب كيفاش داير. لقيتو promotion وناقصين منه شي 1 euro شي لعيبه. صافي وشريتو، قلت نجربو. شحال هذا ما غنجربو، قلت ماشي مشكل نجربو دابا. or ما خصك hydrater من بعد اي ماسك، انا كان hydrater، alors خصني غادي نجربو ونرد لكم. ها هو غادي نديرو معكم دابا. راكم عرفتوا هذا الماسك، كاين هاد الطين الاخضر ولا الاسود، الاسود وقالوا الاخضر وهذا الاحمر. المهم او حليت هاد الغلاقه حيت باقا جديدة الصراحه، باقا ما حليتهاش. كيف كيجي احمر، استغلت شوية اللي باقي هنا، شي حاجة ما تطير. قال لك تخليها لوجهك من 5 ل10 دقائق. ولكن من قبل ما ديرو خصكم تڭوميو الوجه ديالكم. انا درت gommage لوجهي ملي كنت كندوش، دخلت معايا ال gommage ودرتو. قال لك كتغسلو بالماء دافي، انا كنفضل نغسل بالماء بارد، ما اصلا دابا الحر سخون مابقيتش كنخدم بالماء سخون، غير الدوش صافي. كتحس بالسخونيه في وجهك ملي كديروا بحال الماسك ديال سكينجبير. هو في ريحه الطين، بحال في ريحه ماور. المهم صافي بركة، اكتفينا بهذا الشيء. صراحة كتحس بالسخونة في وجهك. غادي نجربو صافي، كنحس بالسخونية في الوجه، ماشي حريق ولكن سخونية. المهم غادي نخلي من 15 دقيقة نرجع معاكم. المهم انا حيدت الماسك دابا من وجهي، جاني عادي ماشي لاول مرة ما عرفتش. المهم دابا غادي ندير هذاك المهم ما كتحسوش في الوجه ديالكم راه ناشف ولا، بالعكس ملي كتبداو كتغسلوا بداك الماسك كتحسوا به راه. بحال فيه شي زيت، فيه شي حاجه، ماشي ناشف ولا لا، وما كيخليش لكم الوجه ديالكم ناشف، كتحسوا به رطب. المهم غادا ندير هاد ال crème hydratante هذا ديال لوريال، هذا هو اللي بديت كندير. هذه اول بواطه قربت تكمل كيف ما كتشوفوا، راني غارقه. المهم هذه مده بديت نديرها، زوينة الصراحه، كت hydrater الوجه. كندير منها غير شوية. زوين الصراحه، هي اللي بديت كندير. المهم صافي، من بعد ما ساليت دابا غادي ندوز نطيب من ناكل. جبت واحد شوية الكفتة، ما عرفتش غادي نديرو يا اما كفته، توحشت انا الكفتة بمطيشه او البيض وقليله غادي ندير دابا باش ناكلها. الصراحة في الغدا ما درتش شي حاجه، راه كليت غير شي حوايج كان عندي في الثلاجة، salade، المهم شي حد خربيق بحال هكا وصافي. في العشاء ما بقيتش كناكل بزاف الوزن، كنحاول نطيح شوية الوزن. المهم دابا غادي ندير من ناكل ونرجع معاكم. المهم هو العشاء ديالي طاب، كفته بالبيض ومطيشه وفلفله، كنعمر هنايا واحد البراد تاع اتاي وصافي. هذا هو عشاء تاع اليوم. بنات الفيديو غادي نحبس هنايا، كنشكركم كاملين، كنشكر كل وحده سولات فيا. صراحة ما كانش كيتصحاب ليا هذا الكم الهائل ديال البنات غادي يسولوا فيا في الخاص وغادي يقولوا لي علاش غبرتي وعلاش شنو واقع. صراحة صدمتوني، ما كانش كيتحاب هاد الناس كاملين بزاف بزاف، اكثر من 20 وحده، كثر بزاف اللي سولوا فيا. المهم كنشكركم بزاف، والناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ديالي اشتركوا ودعموني بالاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا لكم كاملين كاملين كاملين، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، وما بقيتش نغبر ان شاء الله، ما بقيتش نغبر. وكنتمنى منكم تجربوا هذا الماسك اللي عاد درت دابا ديال الشعر، الصراحة كيخلي الشعر مطلوق كيف ما شفتو، كيخليه مطلوق. انا باقا مصايب شعري ما نشفتو لا بسوش ولا والو، باقي فازق، انا كنحس بيه فازق، ولكن انا ما بغيتش نشفو. المهم باش تخليها الصهد، اصلا انا عرفت بالصهد. وشكرا لكم كاملين، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ولا عندكم اي اقتراح اي تساؤل كتبوا لي في commentaire او في الخاص، كنخليكم سناب ديالي، انستغرام ديالي والفيسبوك، تقدروا تواصلوا معايا فاش ما كان، فاش ما بغيتو نتوما. وشكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.